Bonjour, je voulais m'adresser directement aux Marocaines et aux Marocains pour vous dire que la France a été bouleversée de ce qui s'est passé dans la nuit de vendredi à samedi, de ce terrible tremblement de terre. Et nous avons évidemment une pensée pour les disparus, leurs familles, pour les blessés. Et en vous disant cela, je pense évidemment à toutes les familles qui partagent leur vie entre la France et le Maroc et ses destins liés. La France est solidaire, la France se tient à vos côtés. Dans ce moment, qui est un moment évidemment de peine, mais aussi d'action et de solidarité, je voudrais avoir des mots très simples. J'ai vu beaucoup de polémiques ces derniers jours qui n'ont pas lieu d'être. Nous sommes là. Nous avons la possibilité d'apporter une aide humanitaire directe. C'est évidemment à Sa Majesté le Roi et au gouvernement du Maroc, de manière pleinement souveraine, d'organiser l'aide internationale. Et donc nous sommes à disposition de leur choix souverain. C'est depuis la première seconde ce que nous faisons de manière tout à fait normale. Et donc je souhaiterais que toutes les polémiques qui viennent diviser, qui viennent compliquer les choses dans ce moment qui est déjà si tragique, puissent se taire par respect pour toutes et tous. Nous sommes à vos côtés aujourd'hui. Nous sommes aussi à vos côtés en finançant des associations qui interviennent depuis le premier jour sur le terrain et nous continuerons de le faire. Je les verrai d'ailleurs moi-même dans quelques jours. Et nous serons là dans la durée, sur le plan humanitaire, sur le plan médical, pour la reconstruction, pour l'aide aussi culturelle et patrimoniale, dans tous les domaines où le peuple marocain et ses autorités considéreront que nous sommes utiles. Nous sommes à vos côtés, aujourd'hui comme demain. الدبلوماسية ما يمكنش رئيس دولة يخاطب شعب آخر. حنا اللي ما كيعرفش هذا السيد هذا ان حنا بخلاف باقي الدول، الا جيت نقول في المعمور وباقي الدول في العالم، باقي الدول عندهم رئيس، كاين اللي عنده ملك، كاين اللي عنده. حنا ما عندناش هذا الشيء هذا. حنا عندنا مقام امير المؤمنين، مقام امير المؤمنين، وهذا المقام هذا صعيب الواحد، يعني واحد بحال ماكرون باش يستوعبه. مقام امين المؤمنين هو واحد، دابا يعني ما كنهضرش عن السلطات من الناحيه القانونيه، من ناحيه لا، هذا المقام ديال امين المؤمنين هو كاين من زمان، ولكن كيتفعل في المآسي وفي الحروب. هذا المقام هذا كيتفعل في هذه المناسبات هذه، وكتولي مثلا ماشي الصلاحيات والسلطات، كتولي كل شيء بيد جلالة الملك. على داكشي حتى الشعب المغربي مستوعب هذه المسألة هذه، وما كناش كنهضروا مثلا حنا على الحكومة وشنو دارت الحكومة ولا، لقاش حنا فاهمين بأن المقام ديال أمير المؤمنين هو اللي خدام دابا، يعني جميع السلطات كيحركها يعني أمير المؤمنين، وكيتعامل مع الجميع بدون استثناء. يعني الانسان في المقهى ديالو، في العمل ديالو، في فين ما كان، فهو بتسيير وتوجيه من امير المؤمنين في هذه اللحظات هذه. يعني فين ما كان العمل ديالو، يعني تحت السلطه ديال امير المؤمنين في هذه اللحظات العصيبه ديال، اما كتكون الحروب، واما كتكون مثلا الزلازل، واما كتكون يعني باش يجي واحد ويخاطب شعب اللي عندهم هذا المقام هذا، فانه ما كيفهم والو في السياسه، ما مستوعبش اطلاقا الدواليب ديال السياسه الدوليه، وما مستوعبش كاع. يعني تصور انه العلاقات اللي عندنا ديال مثلا الحمايه اللي كانت هذا الشيء هذا اللي كان في المغرب، وما استوعبوش المستشارين. لقاش هذا ماكرون هذا ماشي شخص، يعني هو كنهضروا على مؤسسه ديال رئاسه الدوله. تصوروا ان الدوله الفرنسيه حاليا عندها شخص اللي المحيطين ديالو المستشارين ديالو حاليا ما مستوعبينش هذه المساله هذه وما وصلوهاش ليه، لانه باش يدير ديك الرساله للشعب ديال المغرب، احنا ماشي شعب ماشي ايها الناس، احنا ماشي شعوب العربيه اخرى ولا الشعوب الافريقيه، ولا احنا شعب اللي عندنا العلاقه اللي كتربطنا بالبيعه، هاد المسائل هاتي ما مستوعبهاش هاد الشخص هذا، لانه لو كان مستوعبها ما يديش هذا الخطا الفظيع. قرار سيادي ديال المغرب بانه خدا المساعدات اللي محتاج فيها حاليا، حتى واحد ما يقدر يلومو عليه اطلاقا.
هذا قرار سيادي اللي بغيناه محتاجينه كنديروه دابا، يعني كنسمحوا للناس باش يدخلوه. اللي ما محتاجينوش كنقولوا ليه من بعد. هذا مسألة معروفة. وشفت حتى ماشي غير الصحافه الفرنسيه اللي هذه اسبوع وهي كما كيقولوا بالدارجه عاضه فينا، حتى بعض الصحافه، حتى الصحافه الجزائريه والصحافه التونسيه وبعض الصحافه، حتى الصحافه المصريه، وحتى من كنا نظنهم من الصحافه المصريه زعما مستقلين ولا عايشين في بلدان اجنبيه، وحتى هما يعني هاد القضيه هذه ما عجباتهمش، ديال اننا يعني درنا واحد البلانينغ ديال المساعدات الاجنبيه وقتاش تدخل، وحنا اللي عارفين وقتاش تدخل وقتاش محتاجينها. لقاش الصعوبه ديال الولوج ديال دوك المناطق ما كتحتاجش اننا ندخلوا 60 دوله ولا 70 دوله باش تعاوننا، غيدخلوا يبقاو في لي زوطيل في مراكش، يبقاو ياكلوا ويشربوا. الحمد لله من ناحيه المساعدات الاكل والشرب موجود، يعني الى درجه انه كما قالت واحد الاخت مغربيه في فرنسا، فاض الخير على دوك المناطق بالنسبه للاكل والشرب. بعض المسائل ديال يعني الخيام وهذه المسائل هذه وهذا، ولكن حاليا كل شيء كتوجد الدوله وكل شيء يعني الحمد لله موفره وغتوفر في المستقبل من الايام. وخلاص ستوك ديال الدم كما قالوا الناس الخبراء بانه موجود الحمد لله في شهر حتى يعني شهر نتسناو حتى الشهر 11 ولا شي حاجه. ديك الساعه الا كنا نطلبوا عتاني زيادات اخرى. كنتمنى ان هذا السيد هذا يستوعب الدرس ويلتزم بالاعراف الدبلوماسيه، وما يبقاش يتجرأ على شعوب اللي عندها آلاف السنين من الحضاره، ما يبقاش يتجرأ عليها بحال هذا الاسلوب هذا، وما يخاطبنا ما نخاطبه مستقبلا.